الخوت ديالنا نحوسوا معنا. انا كنقولوا نتساراو، هما كيقولوا هاو تحوسوا. عش اللقلق. ايوا هذا اللقلق كيرحب بينا خويا، حتى هو في تيزي وزو. ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه اللقلق ديالنا. ما شاء الله، الناس هنا مريحة. ها oui مشاوي، الناس اللي بغات تفطر، اللي بغات تاكل، اللي بغات تتعشى، كلشي كاين الحمد لله. هنا كاين واحد القضية، بالنهار كتكون شوية، الناس كتخرج بالليل باش كتبرد شي شوية، لأن هاد السخانة الأماكن في النهار. الأماكن كيكون فيها شي شوية الحرارة. هاد اليومين كانت 48 درجة، 38 درجة، عفوا 38 درجة. كانت مدينة تطوان، المدينة ديالي، كانت فيها 36. حنا زايدين 2 درجات هنا كانت على المدينة ديالي تطوان اللي ساكن فيها في المغرب. هي مدينة هاوليك طبعا حتى هي فندق جميلة. فندق بلوى.